السلام عليكم ومرحبا بكم جميع مرة أخرى في قناتي على اليوتيوب، قناة البروف عديل. اليوم في هذا الفيديو غادي نقدم لكم صحيح مباراة تعليم ديال التعليم الابتدائي 2016 مادة اللغة الفرنسية. غنقدم لكم صحيح ديال الامتحان كامل، كانت فيه دو بارتي. نقراو لا بروميير بارتي كان فيها واحد لو تكست ونمشيو مع لي كيسيون. الوغ لا بروميير بارتي كان فيها هاد لو تكست نقراوها ensemble. Madame Loisel a connu la vie horrible des nécessiteux. Elle prit son parti d'ailleurs. Tout d'un coup, héroïquement, il fallait payer cette dette effroyable. Il paierait et renvoya la bonne. On changea de logement. On loua sur les toits d'une mansarde. D'accord. Je vais vous la partie باش ما نطولش. واحد السيده اللي كان سميتها لوازيل غادي تعرف ان اولا غادي تعيش واحد الحياه اللي هي صعبه، حياه الفقراء. هذا الشيء هذا لان خدات واحد القرار انها خصها تخلص على واحد الدين كبير، وغادي تخرج الخدامه وغادي تبدل الدار ديالها، غادي تمشي تسكن في مونسارد، هي واحد السكن اللي هو كيكون بيت السطح. Alors ندوزو لا بارتي نكملو. Elle connut les gros travaux du ménage باسكو من بعد ما خرجت الخدامه اكيد غادي تضرب تماره. Les odieuses besognes de la cuisine. Et lava la vaisselle. Besognes de la cuisine هما داك التمارين اللي كيكون الانسان ما كيحملهاش يديرها في لا كويزين. Et lava la vaisselle, usant ses ongles roses sur les poteries grasses et le fond des casseroles. البوتري هما الاواني الفخاريه، غراس يعني فيهم داكشي ديال الدسم وداكشي، et le fond des casseroles. Elle savonna le linge sale. غادي تبقى تصبن حوايجها، les chemises. Les torchons هما داك السربيتات qu'il faisait sécher sur un corde اللي غادي تنشرهم من بعد. Elle descendit la rue chaque matin les ordures et monta l'eau. غادي تخرج للزنقه الزبل كل صباح عشاكم، وغادي تطلع الماء. وهادشي فيه تماره اكيد ليها ساغيتون اشاك ايطاج بور سوفلي لانها ما مولفاش غادي تبقى ترتاح في كل ايطاج. Elle descendit la rue chaque matin, les ordures, et monta, s'arrêtait à chaque étage pour souffler. Et vêtue comme une femme du peuple, elle alla chez le fruitier, chez l'épicier, chez le boucher, le panier au bras, marchandant, injurié, défendant sous son misérable argent. هنا كيقول لنا بأنها غتبقى تمشي عند العطار، عند مول اللحم، عند مول الخضرة، عند مول الفواكه، غادي تبقى تلبس بحال الناس العاديين، حوايج عاديين. داكا هنا نكملو. Il fallait chaque mois payer des billets, en renouveler d'autres, obtenir du temps. Donc خص عليها كل شهر تخلص واحد لي بيي، يعني وريقات ديال فلوس الوراق باش تاخد وقت اكثر. Le mari travaillait le soir à mettre en net les comptes d'un commerçant et la nuit souvent il faisait la copie à 5 sur la page. كيبين لنا بان الاب ديالها عفوا الزوج ديالها كيخدم الحساب ديال شي تاجر اولا هذا، دونك تا هو il fait un effort كيضرب تماره. Et cette vie dura 10 ans. هاد الحياة غادي تستمر عندهم مدة 10 سنوات. Alors, au bout de 10 ans, elles avaient tout restitué, tout avec le taux de l'usure et l'accumulation des intérêts superposés. هنا كيقول لنا بأنهم صافي من بعد في الآخر ديال ديك 10 سنين راهم غادي يخلصوا داك لي ديت ديالهم ومع لاكيميلاسيون ديال لي زانتيغي وهذا. هنا كيقول لنا مدام لوازيل سومبلي فيي، بقات كتبان شارفه. Maintenant elle était devenue femme forte, dure et rude et des ménages pauvres. Malpigné, donc malpigné هنا قاصدين بها ما بقاش كتقاد حالتها لا شعر لا حتى حاجه. avec les jupes de travers يعني الفالدا ما مقاداش، لي ما حمر مسلوخين زعما كنقولوا، كتغوت، لافي ا غروندو لي بلونشي يعني كتسيق الارض كيكون فيها الجليج ولكن هما كيديروا لي بلونشي كيصاوبوا بحال بالخشب. Mais parfois, lorsque son mari était au bureau, il s'assit près de la fenêtre et elle songeait à cette soirée où d'autres fois ce bal où il avait été si belle et si fêtée. كتجلس ملي كيكون راجلها في الخدمه ولا في البيرو كتجلس باش تمعن في داكشي اللي داز عليها وكيفاش كانت زوينه وما كانتش داك السهره اللي كنوقع عليها فيها واحد المشكل حنا نفهموها اكثر. Que serait-il arrivé s'il n'avait point perdu cette parure qui sait comme la vie est singulière, changeante, comme il fait peu de choses pour vous perdre ou vous sauver. هنا قالت لنا كون ما كانش مشات لداك الحفله وضيعات داك العقد ديال الديامون اللي كان في عنقها، ما كانش غتوقع عليها هادشي كامل اللي داز عليها. وبغات تبين لنا بان الحياه غداره، تقدر في حوايج بساطي يضيعوا لك حياتك ويقدروا اون ميم طون يخليوك تحت راسك.
aura un dimanche comme il était allé faire un tour aux Champs-Élysées pour se délasser des beaux de la semaine. واحد الحد مشات انها تضرب دويره في شانزليزي باش تنسى شويه ديك التماره ديال السيمانه كامله. Il a perçu tout à coup une femme qui promenait un enfant. C'était Madame Forestier, toujours jeune, toujours belle, toujours séduisante. بما انها كانت كتسهر في شانزليزي بانت لي هذاك السيده مدام فوريستي مولات العقد الالماظ ديامون اللي سلماتو ليها غتلاقاها. وبما انها سالات الكريدي ديال داك العقد غادي تقولها ليها. دونك مدام لوازي سو سونتي ايمو. مدام لوازي سو سونتي ايمو. ردوا معايا هاد لا فراز كتشرح هنا نهضروا على واحد الحوار ديالوغ ولا اون بو دير ديسكور كديرو مدام لوازي مع راسها. ولكن لاحظ معايا هنا كاين واحد لا فراز مدام لوازي سو سونتي ايمو. هاد لا فراز كتشرح السيتوياسيون ديالها باش كتحس. هادي راه مهمه في الديسكور انديريكت ليبر اللي جاي فينا في لي كيسيون ايماجين. Allait-elle lui parler? Oui, certes, et maintenant qu'il avait payé, lui dirait tout, pourquoi pas. أنا غتهضر معاها لأن من بعد ما خلصت الدين غادي تهضرها. Il s'approcha. Bonjour Jeanne. Jeanne, l'autre ne la reconnaissait point. S'étonnant d'être appelé ainsi familièrement par cette bourgeoise, il balbutia. Donc هنا مي عيطات ليها ما عرفتهاش مدام فوريستي لأن السيدة دقدقات وتمارا داكشي داز عليها. مي مدام جون سي با فو دوفي فو ترومبي. قالت ليها مدام ما عرفتكش واش غلطتي زعما ماشي انا واش تخربقت ليك. نو جو سوي ماتيلد لوازيل. Son ami poussa un cri rougeat. Oui, oh, ma pauvre. ردوا معايا. Oh, oui. Eh bien, هادو كنسمو les expressions de l'oralité. مي les expressions de l'oralité مي كيكونوا محافظ عليهم لو ناراتور مخليهم في لو تكست راه كيدل على ديسكور انديريكت اللي ردوا معايا البال. Ah bien, oui, oh, donc هنا كيحافظ لينا على l'oralité. وكاين حتى البونكتواسيون l'exclamation. وكاين هنا اوسي l'interrogation. هادو كاملين بهم هاد العلامات. هاد الجمله اللي كتشرح قبل المشاعر ديال البيرسوناج قبل ما نهضروا نقلوا الكلمات ديالو كاين بوين d'interrogation كاين بوين d'exclamation. هادشي كامل زائد لوغاليتي كيأكدوا لنا انه ديسكور انديريكت ليبر. عفاكم. Oh ma pauvre Mathilde, comme tu es changée. Oui, j'ai eu des jours durs depuis que j'en t'ai vu. Eh bien, on des mésirs. Et cela à cause de toi. Oui, قالت لها هادشي كامل انا فيه راه كان بسببك وهذا. De moi, comment ça, tu te rappelles bien de cette rivière de diamants que tu m'as prêté pour aller à la fête du ministère? Oui, bien, je l'ai perdu. هنا عاد تعترف ليها بداك العقد اللي ضيعات ديال الديامون ديك الريفير ديال الديامون شنو داروا زاد داك المحنه كامله وهذا. دونك نخليو هاد لو تكست ونكملو. الوغ الكماله ديال لو تكست هي شوفوا واش باينه لكم. هي comment puisque tu me l'as rapporté كيفاش درتي لها وانت رجعتيه ليا. je ne t'ai rapporté une autre toute pareille. رجعت لك وحده اخرى كتشبه ليها تماما. et voilà disons que nous la payons. Voilà, حنا 10 سنين حنا كنخلصوا في ثمنها. Tu comprends que ça n'a pas été aisé pour nous, que nous n'avions rien, enfin c'est fini. Je suis rudement contente. أنا دابا فرحانة أنني تهنيت مع الدين وهذا. Tu dis que tu as acheté une rivière de diamants pour remplacer la mienne. واش شريتي ليا واحد rivière de diamants باش تبدلي ليا ديالي. مدام فوريستي ستي arrêté وقفات وتصدمات. Oui, tu ne t'en étais pas aperçu. Ils étaient bien pareils. إذا ما قدرتيش تردي البال إنهم كانوا كيتشابهوا بزاف بحالها. Il se riait d'une joie orgueilleuse et naïve. بقات كتضحك بواحد الطريقة شوية بسذاجة وهذا. مدام فوريستي فور ému. هما كيشرحوا لينا ليك السونتيمون ديالو. Il prit les deux mains. Oh ma pauvre Mathilde, mais la mienne était fausse. Elle valait au plus 500 francs. هنا غتقول لي صدمة أن ديك اللي عطيتك ولا خليتها ليك راه ما كانت تساوي حتى 500 فرنك. دونك رخيصه بزاف على انك تضيع هاد المده كامله. دونك حاولت نسترك لكم في هاد لو تكست. نمشيو لي كيسيون دابا. alors les questions. Première question. Deux moments structurent le texte. Indiquez le début et la fin de chacun d'eux. Justifiez votre réponse. هاد السؤال خرج ليا من التكست واحد جوج ديال اللحظات كيبينوا لنا فوقاش بدات
ليستواغ وفوخاش ثلاث، ومع انكم غتعللوا الجواب ديالكم. انا جاوبت لكم هنا في الورقه. دونك ها هما حنا في كيسيون واحد، ها هي لا بروميير بارتي نتمنى باين لكم داكشي. Deux moments structurent le texte, justifiez votre réponse. Le premier moment هي الديبي. البروميير مومون كانت فيها الديبي ديال داك باش نعرفها انا بروميير مومون لو تكست. ها نتوما ها باش كيبدا مدام لوازيل، ها هي كوني لا في اوريبل. هنا هاد الجمله كتبين لنا غيبداو الاحداث. مدام لوازيل غتعرف واحد الحياه رهيبه صعبه جدا، والفان فوقاش غتسالى هاد المرحله هادي في التكست هي كوم il fait peu de choses pour vous perdre ou vous sauver. ها هو هنا رجعوا معايا التكست، ها هي هنا، ها هي شفتوها، ها هي هنا باش هنا غتسالى هاد ليطاب كامله، هاد المرحله كامله، هاد المومون كامله اللي عاودتنا فيها على تمارين اللي دوزات وهي كتخلص داك الدين وحياتها اللي تبدلات، وهنا باش غتدخل في مرحله واحده اخرى، احداث واحد اخرين. دونك هنا باش نجيستيفي ان بو لو ريبونس. ils n'ont pas pu retrouver la parure. في هاد المرحله ما قدروش يلقاو داك البارور ديال الديامون، داك العقد ديال الديامون. هنا قرروا ils ont décidé de repayer cette parure sans avertir madame Forestier. قرروا هنا باش يخلصوا مدام فوريستي، يشريوه ليها ويخلصوا الدين باش يشريو داك العقد في مده 10 سنين. ils ont vécu dans la faillite dans une petite maison tous les deux en train de travailler. دونك هنا كيبين لينا اشنو وقع لهم داك 10 سنين. ما نعاودش نشرح لكم حتى باش ما نطولش. وكتقولوا لي كنزرب، راه ماشي الخاطري كنزرب لان الفيديو غيجي يدو قداش. الوغ نعاود نذكر قناه بروف عادل، بروف عادل، بروف عادل، حتى شي وحدين كيسرقوا لي فيديو ديالي. هنا نمشيو للدوزيام مومون. دوزيام مومون ها هي من التكست غيبان لكم باننا دخلنا في حدث واحد اخر. ها نتوما اور ان ديمونش. هنا بان لينا حدث واحد اخر، ان واحد النهار غتخرج الساره، دخلنا في واحد الحدث واحد اخر. وفين غيتسالى؟ هنا غيتسالى بالصدمه الكبيره من غتعرفوا 500 فرون. مي غتعرف بان هذاك العقد كان غير مزور. الوغ دوزيامومون ديبي كانت في اوران ديمونش كيف قلت لكم، فان في الفالي او بلو 500 فرون باش عرفت الثمن ديال داك البارور الحقيقي. Justification. Une fois lors d'être remboursé, Madame Loisel a rencontré Madame Forestier dans la rue. Il lui dit la vérité à propos de la fausse parure de Madame Forestier. Il lui dit que la sienne ne coûtait que 500 francs. هنا باش غتقول ليها من بعد ما خلصات داك الدين داك التماره كامله، عاد تلاقاها في الشارع وعاد تهضرها وتقول ليها شنو وقع باش الاخرى تقول ليها هو كان فوس. Justification. Or un dimanche a introduit un changement par rapport à ce qui est précédé dans le texte. هذاك or un dimanche دخلتنا في حدث واحد اخر، في شونجمون ديال لي زيفونمون كامل، دخلنا في مرحله اخرى. عليها كيبان لنا هنا في لو تكست كاين دو مومون. هو السؤال اللي تبوز عليكم هنا. هنا بغيت نقول الانسان يقرا لو تكست بليزيور فوا، يكون عنده فكره على التكست اللي هو ان ريسي كيكون فيه لا ناراسيون، يكون عارف لي كاركتيرستيك ديال هذا لو تكست هذا، عافاكم ريفيزيو باش تقدروا تتعاملوا مع لو جونر ديال لي تكست. نكملوا السؤال الثاني. لو تيب دو ديسكور utilisé dans le passage. اول حاجه غنهضروا عليها هنا باش قبل نهضروا. رانا جاوبت على لو تيب دو ديسكور، هو لو ديسكور انديريكت ليبر. نشرح لكم علاش. اولا عندنا لو تكست c'est un récit, c'est une narration. Le narrateur raconte des événements qui se déroulent dans le passé. باش نعرف انا عندي ان ريسي كنلقى ان السارد اللي كيسرد لينا الحكايه كيعاود لينا احداث في الباسي. جوستيفيكاسيون هادو اللي عطاو لكم في التصحيح اللي كاين في التصحيح اللي حطوه في الوزاره يمكن، او حطوه التصحيح اللي هو الرسمي. قال لك جوستيفيكاسيون il indique la rencontre. هنا كيعاود علينا على المقابله واللقاء ديال داك مدام لوازيل، ماتيلد لوازيل مع مدام فوريستي. وحاجه اخرى كيقول لك l'enchevêtrement de deux voix, celle du narrateur et celle du personnage.
قال لك كتلقى ان السارد اللي كتب هذا لو تكست دمج لينا الصوت ديال الشخص مع الصوت ديال السارد لواحد الدرجه ما كنقدروش نفرقوا بيناتهم. كتحس بانك كما كتعرف واش هذا لو ناراتور اللي كيسرد لينا ولا البيرسوناج هو اللي كيهضر. هاد الدور ديال هاد الديسكور انديريكت ليبر il permet l'accès direct à la pensée du personnage. حيتاش محدو كيحط علينا على لي زيكسبرسيون دو لوراليتي بحال اللي قلت لكم قبيله تو تالور، كيخلينا ليكسكلاماسيون، كيخلينا هادو كيعاونونا اننا ندخلو اوتوماتيكمون كيفاش كيفكر لو بيرسوناج ونفهموه اكثر. renforce la fluidité du récit. هنا كيسهل علينا ان نفهمو الغيسي. نزيد نشرح لكم اكثر. ها هو لو باساج، شفتوه. Qui serait-il arrivé s'il n'avait point perdu cette parure? Qu'ici, comme la vie est singulière, changeante, comme il fait peu de choses pour vous perdre ou vous sauver. كي غندير نعرف انا هنا غير من هذا البيتي باساج انه عندي ديسكور انديريكت ليبر. بعد ديسكور انديريكت ليبر هو باردوني-moi هو ميلونج ما بين ديسكور ديريكت و انديريكت. فهموه اكثر. اول حاجه نمشي نشوف انا لي طون فيربو عندي هنا سوري اريفي هو الباسي simple في الكونديسيونيل. داكوغ باسي كونديسيونيل. داكوغ عندي افي بوان بيردو عندي بلوس كو بارفي. انا كنشوف هاد لي طون هاد لي طون فيربو ديال من كنشوفهم في لي ديسكور ديريكت انديريكت باردوني-moi عفوا لي ديسكور انديريكت كيكون فيهم هذا الكونديسيونيل باسي في الكونديسيونيل وكيكون عندنا البلوس كو بارفي وحتى لامبارفي. داكوغ ها هما بعدا جوج حاجات عرفتهم كونديسيونيل في الباسي في الكونديسيونيل اون بو دير بلوس كو بارفي. هادو جوج كيعاونوني انني نعرف انه عندي ديسكور انديريكت ليبر. ثاني حاجه هنا لاحظتوا ما كاينش لي غيومي لابسونس ديال لي غيومي ولا دو بوين ما كاينينش. هذا كيدل على انه ديسكور انديريكت. ما كاينش لي غيومي ما كاينش كتعرفوا لي فيرب انتروديكتور. لي فيرب انتروديكتور هما بحال بارلي دير دوموندي سيكسكلامي دير. داكوغ هاد لي فيرب هادو كيتسموا لي فيرب انتروديكتور كنسبقوا بهم لي بروبو المعاودين ولا المنقولين. الوغ هنا ما كاينش لي غيومي بحال هكا ما كاينش وما كاينش حتى لي دو بوين. داكوغ ما كاينش في هاد الباساج. عليها كنقولوا ديسكور انديريكت و ليبر. ولكن ديسكور انديريكت ما كيكونش فيه هاد البوين ديكسكلاماسيون ولا بوين دانتيروغاسيون. بون هذا كيزيد يشككني اكثر. والديسكور ديريكت ما كيكونش فيه وما كاينش لا فراز ولا الفراز ديال الانتروديكسيون ولا الفيرب انتروديكتور كيكون مع السوبوردوني بحال كنلقاو il dirait que il. داكوغ ما كاينش سوبوردوني. هادي كتزيد تاكد ليا اكثر. لا ترويزيام بيرسون ال ها هو كاينه كياكد ليا انديريكت. ما كاينش لي غيومي ما كاينش لي دو بوين وما كاينش السوبوردوني. ولا رجعت كيف قلت لكم في التكست قبيلي تو تالور انه il sentit ému. هنا كاين واحد الجمله كتسبق كتشرح ليموسيون لي سونتيمون ديال البيرسوناج. الوغ هاد العلامات كاملين ولوراليتي بيان سور هاد لي زيكسبرسيون دو لوراليتي هادو كلهم دي زانديس كيعاونوني نعرف انني عندي ديسكور انديريكت ليبر. وباش كيخليني اكثر نفرق بيناتهم ديسكور ديريكت و انديريكت هو هاد لي زيكسبرسيون هادو ليكسكلاماسيون هاد البونكتواسيون ليكسكلاماسيون هاد البوين دانتيروغاسيون بوين ديكسكلاماسيون ما كيكونوش في انديريكت. عندهم اللي مشترك اللي عنده مع الديسكور انديريكت هو هاد لو طون فيربو وهذا ما عندوش بعدا ديسكور انديريكت ليبر. باش عرفتوا ما كاينش لي فيرب انتروديكتور مع السوبوردوني وما كاينش لي غيومي لي بوين لي دو بوين. داكوغ هذا هو الديسكور انديريكت ليبر باردوني-moi. سؤال 3 explique l'expression suivante. Il prit son parti. شرح لي هاد العباره. Il prit son parti signifie se déterminer, se résoudre, accepter ce qu'on ne peut empêcher, s'y résigner, admettre, se mettre à quelque chose. هنا il prit son parti يعني هي كنقولوا بحال الانسان تقبل الواقع تقبل المشكل اللي كاين وصافي قبل باش ما كاين وما حتىش عارف راسو انه ما يقدرش
هاد الشيء اللي وقع ليه ما يقدرش يمنعو، الوغ كيتقبل الامر الواقع ادميتر ولا كيخضع لداك الحاجه. Question 4. Quelle est la raison qui a conduit Madame Loisel à mener une vie difficile؟ راه السؤال كاين في الورقه ديال الامتحان. السؤال الرابع، شنو السبب اللي خلى ان مدام لوازيل ترجع عندها حياه صعبه، وشنو هما لي زيليمون اللي كيميزوا داك لا في اللي ولات عندها. لا ريزون يعني السبب هو qui a conduit Madame Loisel à mener une vie difficile et le remboursement de la dette qu'elle avait contractée pour payer la parure perdue. شكون اللي خلاها؟ السبب اللي خلاها تعيش ديك الحياه الصعبه هو انها قررت تخلص الدين باش شرات العقد ديال الديامون داك المدام فوريستي. لي زيليمون كي كاركتيريز داك لا في باش كانت كتميز هو ان اول حاجه اون غونفايا لابون، خرجات الخدامه، بدلات سكنتها، سكنات في واحد بيت غا في السطح كيف كنقولوا حنا، بدات كدير لي طرافو دو ميناج دو ميناج باردوني-moi لي غرو طرافو دو ميناج ديفوندون سو سون ميزيرابل ارجون. وهنا مدام لوازيل بدات كتبان شارفه ولا في ان غران دو لي بلونشي، بدات كتسياق وكتجير. هاد التماره كامله هما لي ميزات حياتها جديده صعبه من بعد داك المشكل اللي طرا ليها. غادي ندوزو لكيسيون نيميرو 5. شوفوا معايا. Comment était la vie de Madame Loisel avant qu'elle ne devienne pauvre? J'ai suivi votre réponse. كيفاش كانت حياتها قبل وعلل الجواب ديالك. Madame Loisel menait une vie modeste mais heureuse. كانت عندها حياة متواضعة ولكن سعيدة. الجوستيفيكاسيون هو انها بان بصح كانت عندها حياة زوينة. شنو الدليل؟ هو elle avait une bonne. السيدة كانت عندها خدامة، كان عندها واحد ان لوجمون كونفونابل. واللي كيأكد لينا اكثر ان السيده كتعرض في دي سواغي ولكن كان عليها انها لا دو امبرانتي اون بارور بور y assister. دونك باش السيده كتعرض لسهرات ولا حفلات راقصه وداكشي، دونك هنا كيبين لي ان هذيك السيده بصح كانت عندها حياه زوينه. كيسيون نيميرو 6. Madame Loisel a choisi de travailler dur pour rembourser sa dette. Comment trouvez-vous son attitude? Justifiez votre réponse. يعني كيفاش جاتكم هاد التصرف، هاد القرار اللي خدات هاد السيده باش انها تحمل هاد الثمانه كامله باش تخلص واحد الدين ودارتو امانه على العاتق ديالها ولا امانه في العنق ديالها انها تتخلص داك الثمن ديال لا باغور. اكزامبل دو ريبونس كيفاش غتجاوبوا نتوما. مثال، مدام لوازيل اي بغاف، يعني مدام لوازيل واحد الانسان اللي هي شجاعه صادقه مخلصه وفيه، انسان خصو يفتخر بعلاقته بها. الوغ بهاد الطريقه غتجاوبوا. جوستيفيكاسيون علاش اخترتي وعطيتي هاد الصفات وعلاش قلتي وصفتي لاتيتود ديال هاد مدام لوازيل بهادشي. غتقول لي انها الى توني ا اونوري سي زونغاجمون، السيده اللي قدرت انها توفي وتلتزم بالدفع ديال واحد الدين وترجع داكشي، فهذا السلوك غيديرو غير الانسان اللي هو اونيت. كيسيون 7. Admettons que Madame Loisel n'ait pas perdu sa parure. Écrivez en 12 à 15 lignes un texte où vous décrivez la vie qu'il pourrait mener. هنا كيضرب لكم على السؤال، كيقول لكم هنا خصو يشوف المصحح انك قادر دير برودكسيون دو ليكري. فوالا هنا غنتخيلوا بان ما وقعش ليه هادشي وغنديروا واحد التكست اللي فيه من 12 ل 15 لين وغتوصف هاد الحياه. الجواب اللي حطوا لكم هما حطوا لكم بحال هكا: tenir compte des critères et des indicateurs suivants. Critères اللي خصهم يتحترموا: respect de la consigne. Le candidat ou la candidate écrit un texte de 12 lignes au moins où il décrit la vie de Madame Loisel sachant qu'il n'a pas perdu la parure. هنا قال لكم ملي تكونوا كتكتبوها المعايير اللي غتحترموا. اولا خصو المترشح ولا المترشحه يكون عارف انه اقل حاجه يدير 12 سطر ويهضر على لو بوين انها ما ضاعش ليها. كويرونس دو لا برودكسيون، يكون واحد كويرونس يعني بحال كنقولوا داكشي منسجم في البرودكسيون، يعني
ما بين 3 ديال لي فراز، جوج ما بين 3 ديال الفراز خصهم يكونوا برودويت عندهم يكونوا الجمل بيناتهم عندهم واحد المعنى وكاين بيناتهم تناسق وتوافق. correction de langue هنا في la production ne contient pas plus de 5 erreurs de la langue maximum. ما يكونش فيه اخطاء de l'orthographe. انا صايبتو ها هو l'exemple de réponse. انا نقرا لكم بغيتو تاخدوا فكره كيفاش خصكم ديروه. Si Mathilde, Madame Loisy, n'avait pas perdu la parure, elle aurait probablement continué sa vie de bourgeoise modeste. أنا كنقول هنا كون ما كانش ضيع عندك لا بارور كنظن غادي تكون كملات حياتها د البورجواز موديست، يعني الناس الفلوس أو البورجوازيين المتواضعين. دي لا سورتي du bal من غترجع من داك السهرة كنتخيل أنا il a retrouvé sa situation sociale quand ce mari lui a mis un manteau ordinaire sur les épaules. غتخرج عادي من السهرة باش ترجع لحياتها اللي في دارها الطبيعية، ورجع غيدير ليها مونطو فوق كتافها. Mais sa beauté qu'elle avait montrée durant le bal lui avait permis de rêver davantage à plus de bonheur. الجمال ديالها في داك السهرة خلاها تطرد البال نظرات الاعجاب اللي كانت عليها، وهذا الشيء غيزيد يخليها تحلم اكثر، تحصل على سعاده اكثر. Elle aurait été encore plus exigeante, plus capricieuse avec son mari, pardonnez-moi. لكن مازال غادي تقصحي مع راجلها وغادي تقد تطلب اكثر وترجع متطلبه اكثر. Finalement il n'aurait pas pu être vraiment heureuse car toujours insatisfaite. يعني هاد السيدة ما غتقدرش تكون سعيدة لأنها ديما كتبغي أكثر. Dès que son mari lui aurait donné quelque chose, il aurait voulu autre chose. يعني هي تماميها راه عطاها راجلها شي حاجة خاصها شي حاجة أكثر. toujours plus السيدة خاصها ديما أكثر. صافي رجعت من داك السهرة. Le lendemain, il se réveilla très tard à cause de la soirée. أكيد تخيلت أنها غتنوض معطلة بعد الليل السهرة. Inoubliable, il prit son petit déjeuner غتاخد الفطور ديالها rapidement باش تمشي عند لامي ديالها فوريسيي باش ترجع ليها pour lui rendre son collier. Il lui remercie beaucoup باش تشكرها على son collier. Il lui remercie beaucoup. سؤال 8. Dans les phrases suivantes, identifiez les prépositions subordonnées et expliquez l'emploi du pronom qui les introduisent. Donc عندنا واحد الجمل خصنا نلقاو البروبوزيسيون سيبوردوني، يعني لا بروبوزيسيون واحد لا بارتي ديال الجمله ونشرحو علاش استعملوا داك لي برونون اللي كيسبقوها. عندنا il savonna le linge، هذه لا فراز اللي عطاو لينا. il savonna le linge sale, les chemises et le torchon qu'il faisait sécher sur une courte. هنا بعد الشرح أو مراجعة لكم. une proposition est une partie de phrase ou une phrase dans une phrase. شنو هي proposition ملي نسولكم عليها في الامتحان؟ هي واحد الجزء من الجملة ولا جزء من الجملة في داخل الجملة. دونك هذا واحد البروبوزيسيون. في الجملة كيكون عندنا proposition principale كتكون seul, séparé, il garde un sens. بحالاش pardonnez-moi. proposition principale كتكون بوحدها وكتقدر تحافظ على المعنى. دونك يعني الجمله بلا ما ندخل عليها سوبوردوناسيون كيكون عندها معنى واخا تكون بوحدها، ولكن بروبوزيسيون سوبوردوني ما نقدرش نكتبها بوحدها سون سا بروبوزيسيون برينسيبال. بروبوزيسيون برينسيبال البارتي ديال الجمل تقدر تكتب بوحدها بدون مشاكل هاني ترونكيل، ولكن بالنسبه للبارتي اللي كيكون فيها السوبوردوناسيون ما تقدرش تكون بوحدها لانها تفقد المعنى. البروبوزيسيون سوبوردوني ريلاتيف، هاد البروبوزيسيون باش نعرفها انا كتكون انتروديت باغ ان برونون ريلاتيف. باش نعرف انا فين هي البروبوزيسيون سوبوردوني غنلقى ان قبل منها كيكون واحد البرونون ريلاتيف كي كو كوا ولا دون.
هنا غنرجعو نوريكم فين هي. هنا ها هي السيبوردوني، شفتوها؟ ها هي السيبوردوني غولاتيف فهاد الجمله ا اللي عطاوها لينا. ها هي شفتوها؟ هي البروبوزيسيون سيبوردوني. دابا خديت هادي البارتي ديال الجمله اللي فيها سيبوردوناسيون. عندك proposition subordonnée qu'il faisait sécher sur une courde est introduite par que. هاد البارتي ديال الجمله مسبوقه ب que، و que هنا جات complément d'objet direct du verbe faisait sécher. هاد le verbe faisait sécher ما نقدرش نقول انا faisait sécher هاد le verbe بلا ما نجيب ليه لو كومبليمون حتى كيكون ما عندوش المعنى. الوغ هاد que بغات تعوض لينا هاد الجمله هادي اللي كتكمل المعنى ديال faisait sécher. الوغ complément d'objet direct du verbe، لان هاد الفيرب faisait sécher ما يكونش عنده معنى لو ما كملش. داكوغ؟ لو ما كانش عنده الكومبليمون دوبجي ديريكت. داكوغ؟ qu'il faisait sécher sur une courde. اش كتنشر لينا على الحبل، وهما هاد لو لانج سا لي شوميز اي لو تورشون. داكوغ؟ السؤال لا خدني باج واحده اخرى، سمحوا لي. ندوزو لا فراز بي. D'accord? Elle aperçut tout à coup une femme qui promenait un enfant. هذه الجملة الثانية اللي قال لكم قلبوا على البروبوزيسيون سيبوردوني وشرحوا علاش دار فيها البرونون كي انترودويزون اون بو دير داك السيبوردوني، لا فراز سيبوردوني. هنا عندي كي بروموني ان انفون est introduite par qui. هنا اذا دونك هادي كي بروموني ان انفون هي السيبوردوني، البروبوزيسيون سيبوردوني. باش عرفناها كاينه هاد لو برونون ريلاتيف كي، هي جات مسبوقه بكي. هاد البروبوزيسيون سيبوردوني بروموني ان انفون جات مسبوقه بكي، وهاد كي هي السوجي دو فيرب بروموني. يعني هاد لو فيرب بروموني ما عندوش سوجي، وهاد كي جات كتعوض ليه السوجي. يعني شكون اللي كي بروموني؟ دونك هاد لا فام كي بروموني. Donc, هاد sujet du verbe promener. هاد qui jette هنا sujet. C'est, elle songeait à cette soirée d'autrefois à ce bal où elle avait été si belle et s'est fêtée. هنا عاوتاني خصني نقلب على فين كاين سيبوردوني، غنلقاو لا فراس سيبوردونية هي اللي كتجي من بعد où. Elle avait été si belle s'est fêtée. où هنا جات complément circonstanciel de lieu. باينة جات هنا واحد الكومبليمون كيكمل لينا المكان، كيبين لنا البلاصه اللي دارت فيها هذاك لا سواري. و il avait été si belle et si fêtée. هنا كيبين لنا او كومبليمون سيركونستانسيال دو يبين لنا هنا جاو الدور ديالو باش يبين لنا لو ليو او. دونك كتفكر داك لا سواري او. دونك هنا كيبين لنا المكان في داك لا سواري كيفاش كانت. نمشيو لسؤال 9 qui exprime comme dans chacune des phrases suivantes. هاد كلمة comme شنو كتشرح لينا في الجمل التالية؟ في الفراز الأولى comme la vie est singulière changeante. أولا comme exprime l'intensité، شدة l'intensité. نشرحو كلمة بكلمة باش نفهمو في هاد لا فراز. عندك comme la vie est singulière changeante. اشنو هي singulière؟ singulière هي بغاو يقصدوا بها هنا ان الحياه غريبه وفريده من نوعها، دونك ما كتكررش كل واحد وحياته. دونك هاد singulière بغات تعطي للحياه هنا ان كاركتير اترونج، بغات تعطي واحد الصفه ديال الغرابه وديال شي حاجه اللي هي بارتيكولير خاصه بالواحد ما كتعلق غير به، اونيك نو كونسيرن كان سون لانديفيدو، كتعلق غير به. وشونجونت هنا جاي باش يبين لنا انستابل. هاد كوم جات باش تخلي هاد الكاركتير اللي عطيناه لافي تزاد ليه لانتونسيتي، حيتاش كوم كتبغي تبين لانتونسيتي يا اما كنزيدو موان كنقلو موان فور ولا بلو فور كنزيدو في لانتونسيتي. فوالا هاهي permet d'exprimer une caractéristique avec plus ou moins de force. Plus ou moins de force. يعني هنا جات تبين لنا comme la vie est singulière changeante.
بغا تشرح لينا هنا لانتونسيتي الشده ديال هاد الكاركتير اللي عند لا في القوه ديالو داكوغ نمشيو البي اشنو قالوا لينا est vêtue comme une femme du peuple et la lâche chez le fruitier. هنا dans la phrase B comme جات باش دينا لا كومباريزون بين لبسات مقارنه مع المراه ديال كنقارنوا الحوايج اللي لبساتهم بلا فام دو بوبل مراه الشعب مراه الدرويشه pour mettre en évidence des ressemblances. هنا جا الدور ديالكم باش شرح لينا نقط تشابه مقارنه ما بين لباس السيده ولباس المراه البسيطه الدرويشه الفقيره. هنا سؤال 10 transformer cette phrase au discours indirect. خصني نبدل هنا عافاكم بالنسبه للناس اللي باقا ما راجعوش ديسكور انديريكت و ديريكت و انديريكت راجعوهم باش ما حيت هذا السؤال غالبا غيطيح دائما كيطيح. لذا من الاحسن الانسان يكون عارف كيفاش يشونجي باش هكا يقدر يجاوب على السؤال ما يضيعش نقطاته. دونك ها لا فراز اللي خصني نبدل فيها انا وخصني نشوف لي بوين اللي نبدل. j'ai eu des jours durs bien durs depuis que je ne t'ai vu lui fait savoir madame Loisel. lui fait savoir chez le verbe introducteur. Donc هنا اول حاجه نشوف le temps verbal عندي هنا passé composé j'ai eu le verbe l'auxiliaire avoir ou eu le participe passé ديال le verbe avoir. alors شوفوا معايا هنا passé composé ضروري des jours bien durs depuis هنا في passé simple ردوا معايا البال هنا الباسي سامبل. هنا رجعت دونك كيف ما كنعرف ان الديسكور انديريكت كيحتاج لينا الفراز تكون لانتروديكسيون اللي كتكون سوبوردوني. ها حنا رجعناها مدام لوازي لوي في سافوار كو الوغ شتو دخلنا كو سوبوردوني لوي في سافوار. هنا في هذا الفيرب انتروديكتور اوكان شونجمون ما بدلناش في لو فيرب انتروديكتور واخا هو في الباسي سامبل دونك ما كاينش شي شونجمون هنا. qu'il avait eu elle avait eu donc le passé composé j'ai eu رجعت plus que parfait donc هادو خصك تكون تعرفهم. qu'il avait eu des jours bien durs d'accord depuis qu'elle modifie le pronom هنا كانت depuis que je donc ها هو هاد لو pronom خصو يتموديفيا مي كنبغي نرجع للديسكور انديريكت modifie le pronom. وهنا l'absence des légumes حيدنا légumes. donc j'espère que vous arrivez à comprendre باش تبدل انت من ديسكور ديريكت انديريكت نعرف لو طون فيربو نعرف شنو نحيد وندخل الفيرب انتروديكتور يكون سيبوردوني داكوغ. نمشيو لسؤال 11 relevez dans les phrases suivantes les adjectifs qualificatifs et indiquez leurs fonctions grammaticales en justifiant votre réponse. هنا نشوف الجمل نخرج منهم الادجيكتيف صفه كاليفيكاتيف ونبين الدور ديالها ونعلل. عندي phrase A madame Loisy se sentit émue. phrase B le souriait d'une joie orgueilleuse. C je suis rudement contente. alors هنا غنشوفوا نبداو بلا phrase A. شكون هي الادجيكتيف؟ هي ému. ému شنو هي؟ نشرح لكم شنو كتعني كلمه ému. هي avoir un impact émotionnel provoquer une émotion chez quelqu'un. مي كتشوف شي حاجه وكتاثر كتبروفوكي عندك واحد لو سونتيمون واحد ليموشن. الفونكسيون ديالها اتريبو. شنو هي اتريبو؟ هي فرصه باش نتوما تراجعوا. اتريبو كتعني ان ادجيكتيف كي سير ا دوني اون كارactéristique que un sujet par l'intermédiaire à un sujet pardonnez-moi caractéristique ça c'est كماله ديالها هنا à un sujet par l'intermédiaire d'un verbe. attribut هي نعطي السوجي يعني هاد السوجي مدام لوازيل غادي نعطيها صفه attribut ولكن بحد الوسيط الانترميديير ها هو عفوا الانترميديير شنو هو هنا par l'intermédiaire adjectif qui sert à donner une caractéristique à un sujet par l'intermédiaire d'un verbe. un sujet هو مدام لوازيل والفيرب الانترميديير ما بين l'adjectif ou le sujet. هذا هو attribut كاين واحد الانترميديير. هنا justification l'adjectif est séparé
هنا هاد اللي بزرق هما اللي خصكم تجاوبوا هذا غير اكسبليكاسيون. L'adjectif est séparé du sujet par le verbe passif se sentir. اشنو هو لو فيرب باسيف؟ هنا قال لك الصفه مفروقه على السوجي بواحد لو فيرب اللي هو باسيف. فيرب باسيف سي لا فورم كو برون لو فيرب كون لو سوجي سوبي لاكسيون. هنا كيقول لكم فيرب باسيف فوقاش كنقولوا عليه باسيف مي كيكون لو سوجي كيخدع الاكسيون كيخدع الفيرب حيتاش هنا سو سونتي ايمو راه هنا مدام الوزير هي اللي تبروفوكات تبروفوكات عندها واحد السونتيمون دونك هنا il subit l'action اللي قلنا باسيف. نمشي اورغوي لا فراس الثانيه كانت نقرا لكم حيت طلعت الورقه باش تتبعوا معايا. il est sourié d'une joie orgueilleuse. orgueilleuse هي l'adjectif معايا هنا d'accord. alors c'est bien, je crois que c'est clair. orgueilleuse estime excessive de soi-même يعني واحد اللي كيكون عنده الكبرياء وكيعلي براسو هذا هو المعنى ديال orgueilleuse. épithète هي ملي كتكون adjectif associé à un nom afin de le qualifier sans l'intermédiaire. épithète هو انني غنكاليفي غنعطي واحد الصفه غنميز غنكاليفي غادي نخليه مثلا نميزو ولا نقول ليه لا فالور ديالو نابريسيه ولا نقص منه بحال لادجيكتيف بلا ما ندير انترميديير ما يكونش عندي وسيط بحال القبايلي كان عندنا فيرب وسيط. اشنو هي ايبيتيت باش عرفتها؟ l'adjectif est attaché directement au nom qu'il qualifie. l'adjectif ملصقه attaché مع le nom qui qualifie. joie ملصقه معاه orgueilleuse d'accord. caractérisé par un mot. qualifié هو كتكاركتيريزي كتعطي واحد. والاخريه كانت عندنا je suis rudement contente. هنا contente هي l'adjectif الفونكسيون ديالها attribut وهاد l'adjectif elle est séparée du sujet par le verbe être. باينه علاش attribut حيتاش مبعده ما بين لو سوجي و l'adjectif كاين لو verbe être. La question 12. Dans le passage suivant, relevez les verbes conjugués et indiquez leur temps. Dans le passage suivant, relevez les verbes conjugués et indiquez leur temps. Voilà. Donc le passage, quand on dit... Fais-nous le passage. Le passage. Question de tâche. Or, un dimanche, comme il était allé faire un tour aux Champs-Élysées pour se délasser des besognes de la semaine, elle aperçut tout à coup une femme qui promenait un enfant. C'était Madame Forestier, toujours jeune, toujours belle, toujours séduisante. هذا هو اللي خصني نخرج منه les verbes conjugués ونindiquer le temps ديالهم. عندنا le verbe était allé هو plus que parfait. باش عرفتوا أنا plus que parfait هاد الطريقه اللي غتجاوب بها عرفتو بليس كو بارفي حيتاش كاينه لوكسيليير اتر او افوار كونجوغي انا بارفي. ها هو عندي ملي كيكون لوكسيليير الفعل المساعد مصرف في لامبارفي ها هو يعني اتر ولا افوار زائد البارتيسيب باسي دو فيرب الي البارتيسيب باسي ديالو دو فيرب كون فو كونجوغي. وهاد لو فيرب اللي بغينا كونجوغي هو الي في البارتيسيب باسي عليه قلنا بليس كو بارفي. عندي ابيرسو راه معروف باسي سامبل كنعرفو غير من الطريقه ديال لا كونجوغاسيون ديالو. بروموني امبارفي عندي ا ايتي ايتي لامبارفي اوسي. دونك سؤال 12 غير اللي بغا يضيعو. دونك السؤال الاخير في لا بروميير بارتي هو dans les phrases suivantes justifier l'accord des participes passés. فهاد الجمل بين لينا علاش كاين لاكور ديال البارتيسيب باسي يعني علاش كنقولوا اون عرب سي جو مي رابيل بيان كيطابقوا في الجنس وفي العدد داكوغ. il était allé faire un tour. il était allé faire un tour هذا هو le participe passé conjugué avec l'auxiliaire être. le participe passé employé avec l'auxiliaire être s'accorde en genre et nombre avec le sujet de la phrase. automatiquement ملي يكون عندكم البارتيسيب باسي مع لوكسيليير اتر هذه قاعده كيتاكوردا على حسب النوع يعني فيمينا ولا ماسكولا ولا حسب العدد سينغولي ولا بلوريال كيتاكوردا. صافي هذا السبب علاش بي
Tu te rappelles bien cette rivière de diamants que tu m'as prêtée pour aller à la fête. هنا ها هو le participe passé. Et علاش t'accorda. نشوفوا le participe passé employé avec l'auxiliaire avoir ne s'accorde jamais. ماشي بحال être ملي كيكون مع avoir راه ما كيتاكورداش jamais ولكن في هاد لو كا هادي تاكوردا واخا كاين l'aauxiliaire avoir. علاش هنا هاد البارتيسيب باسي راه ما تاكورداش مع l'aauxiliaire mais il s'accorde plutôt avec le complément d'objet direct. هنا عندنا complément d'objet direct dans un seul cas quand le complément est placé avant le verbe. كيفاش عرفنا que dans l'antécédent un nom féminin mon précédent le pronom relatif. غير نجي لهنا ها هو لو pronom relatif. شنو اللي عندي قبل منه cette rivière. هاد cette rivière féminin rivière féminin. alors ها هي وهاد le complément d'objet direct qui est placé avant le verbe. D'accord? Le verbe qui est placé, un peu le complément d'objet direct, je l'ai placé avant le verbe. Là, je l'ai le verbe. Avec le mot qui précède le pronom relatif féminin, il qui t'accorde et il est féminin. D'accord? Alors, on va qu'on a fait tout. Et elle est accordée au chacun auxiliaire avoir. Je me l'ai c'est. Ah, bien, je l'ai perdu. Et le participe passé s'accorde avec le pronom. Je l'ai perdu, elle, avec apostrophe, raoudat la parure, ou la rivière de diamant, ou féminin. On a le pronom personnel, elle remplaçant la parure, ou elle placée avant le verbe, sa fonction est complément d'objet. Elle déjà le verbe, qui est un complément d'objet direct. Ou le participe passé qui accorde un nom à le complément d'objet indirect. C'est la première partie. Donc, on va la deuxième partie. Et merci beaucoup pour votre attention. La chaîne YouTube est utile.